الصيف دخل دخلة صعبة صعبة صعبة، ونصيحة مني ليكم مع دخلة الصيف: اشربوا مية. أول ما تفتحوا عينكم من النوم لازم تقوموا على طول تشربوا مية. أنا عن نفسي بشرب كوباية مية. قبل الكوباية دي بشرب واحدة كده الأول، أول ما بصحى، وبعد كده بشرب كوباية واتنين مع العلاج. فاهميني؟ علشان ما احسش ان انا عايزه ارجع، ما احسش ان انا مثلا في حاجه قبل الاكل. ما تقوموش من النوم على طول تجروا على الاكل، اجروا على الميه. انا اخدت العلاج بتاعي وشربت 3 كوبايات ميه، وبعد كده عملت بدأت ان انا اعمل قهوة. بجد كان اليوم ده كنت مصدعة، كنت صاحية مصدعة جدا، بس انا مش بعرف اغير حتة ان انا اقوم من النوم اشرب مية. وظيفة المية على الريق يا بنات: اولا المية بتخسس زي ما احنا عارفين، ومفيدة للبشرة ومفيدة للجسم وكل حاجة، وفي نفس الوقت هي بتساعد الكلى. وانت صاحية من النوم الكلى طول الليل مثلا يعني بتأدي وظيفتها، وتطلع السموم اللي من الجسم بتنزل في اعزكم الله البول. فاحنا لما بنقوم من النوم وبنشرب المية بنعمل عملية فلترة او غسيل للجسم مع الكلى. فاهمين؟ المهم عملت القهوة بقى عشان افوق كده وصحصح. وبعد كده رحت عامله الفطار ده. كان عندي بواقي اللي هي يعني كان عندي باقي من اليوم اللي قبلها، يعني بالليل عجينه طعميه. حمرتهم، عملت شويه بطاطس، عملت شوحت كده قرنين فلفل، قطعت طماطم علشان خاطر يعني الطعميه مع الطماطم عالم اخر يعني. بس كنت اقول لكم نسيت. كان في حاجه عايزه اقولها لكم. الفلفل يا بنات ما تعملوهوش. الواحد يا جماعة بيسجلكوا بالليل فبيبقى بجد فاصل بعد ما بينام الانجال. المهم الفلفل بلاش نقليه يا بنات في بتاع الناس اللي ما عندهاش الاير فراير شبه حالاتي. بلاش تقليه جوه الزيت. شوحيه، حط 3 4 معالق زيت، حط معلقتين زيت. هو 3 4 معالق كتير، انا بحط معلقة زيت معلقتين زيت. وبقلي الفلفل بطريقة التشويح، سواء الفلفل سواء البتنجان، الاتنين شغالين معايا بنفس الموضوع، بطريقة ان انا بشوحهم وبياخدوا لون وبيبقوا زي الفل، وبتريح دماغك من كمية الزيت الرهيبة اللي الناس بتقلي فيها. هفضل انصحكم بالموضوع ده للناس اللي شبه حالاتي ما عندهاش اير فراير، ربنا يوعدنا ويرزقنا ونجيبها. تمام. هنا بقى كان عندي شوية طلبات، كنا جايبين شوية طلبات للبيت. المخلل طبعا، انا عايزه اقول لكم ان انا بقالي كتير قوي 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 ما اشتريتش مخلل بتاع بره، وما انصحش حد ان هو يشتريه، ما انصحش حد انه ياخد مخللات كتيره. الا اذا عملتي مخلل في البيت بملح الهيمالايا اللي هو اساسا يعني هو اساسا ما بيحوش ما تحت الجلد ولا كل الكلام ده. جبت هنا جبنه قريش، واحده حبيبتي وصاحبتي بتباعها جبنه قريش يا بنات، طريه وجميله كده، حاجه كده وهم بصراحه. لما باجي اشتغل يا بنات في المطبخ بعمل حاجه لازم اعمل حاجه اشربها معاها. انا فيا طبع وحش قوي ان انا دايما لازم يبقى في مج في ايدي في اي حاجه بقى، اعشاب، شاي بلبن، نسكافيه. الحمد لله اللي انا بطلته بقى كل فتره لما اشرب مج نسكافيه، قهوه باللبن، المهم ميه. المهم ان انا لازم يبقى في ايدي حاجه بشربها وانا شغاله. تمام. جبت هنا كان بقى خلاص فلفل اسمر خلص والكمون وكل الحاجات دي، فجبت فلفل اسمر وجبت كمون. انا يا بنات اللي ضرباه، انا جايباه حصى وانا اللي طحناه في البيت، بس انا بحطه في اكياسه علشان خاطر اعرف افضيه بسهوله بدل المطحنه. فاهمين الفكره؟ بس هي دي الفكره. وكان عندي بقى زي ستوك كده للفلفل والكمون، اللي هو حبه لوحدهم. بصوا يا بنات، لما باجي اجيب فلفل وكمون بجيبهم على مرحلتين، بحيث ان انا ابقى عندي ستوك في البيت، ان ده يفضى ده يبقى موجود، مفضلش الف حوالين نفسي. فاهمين الفكره؟ جبت باكو شاي اللي هو الاستكانه ده معانا يا بنات، فعادي. جبنا بقى شويه خضار، وجبت سمنه. جبت سمنه اللي هي روابي. طبعا يعني ما تكتروش منها لان السمنه دي بتعمل دهون ثلاثيه. مش معنى ان انا جبتها ان دي حاجه لطيفه ابدا يا بنات. كل الحاجات المهدرجة والحاجات اللي هي الزيوت النباتية واللي هي الخليط والحاجات دي كلها بتعمل دهون ثلاثية، وللأسف الدهون الثلاثية بتعمل حركة عرقلة للدم، اللي بيبقى يعني حركة عرقلة في الدم، فمبوصلش طبعا ومبيأديش وظيفته على أكمل وجه. فاللي يقدر ان هو يجيب زيت ذرة، اللي يقدر ان هو يجيب حاجات سمنة بلدي والحاجات دي ما يتأخرش. الصحة يعني ما بتتعوضش يا بنات. المهم هنا بدأت افضي بقى الخضار بتاعي في الاماكن بتاعته. اكتر وافضل وسيلة ان انتي تحافظي على الخضار في اكياسه زي ما هو كده، وتحطي في الباسكت بتاعك زي الفل. جبت عدس، جبت جايبين اللي هو اسمه فول التدميس ده.
ده يا بنات الزعتر اللي بيجي من العريش، والخضرة دي دقة الزعتر عشان محطوط عليها زيت زيتون اصلي وسمسم. طبعا السمسم غني بالكالسيوم، رهيب في الكالسيوم والسمسم يا بنات. ولادكم كل يوم اكلوا كل عيل معلقه سمسم، رهيب رهيب رهيب، احسن من اللبن 1000 مره. جبت هنا بتاع ده شيش اللي هو الشيش، شيش طاووق اللي هو فراخ شيش، ولحمه مفرومه. اللحمه المفرومه دي روعه في الشوي. جبت زيت وطبعا دي ازاز زيت خليط. وجبت ايه تاني، الايس كوفي ده هو حلو بس فيه طعم يا بنات سنة كراميل كده، يعني هو حلو ويقال انه معانا، فلو اللي يعرف انه معانا او لا يقول لي. المهم انا دقته اللي هو فيه سنة كراميل شوية، فاهميني. هنا بقى بدأت ان انا اعمل حاجة حلوة قوي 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 بنات. روقت المطبخ خلاص ولميت دنيتي. عايزة اقول لكم ان اليوم ده كان عبارة عن نار. كان في اول الموجة بتاعت الحر، كان رهيب يا بنات، كان حرارة فظيعة، كنت بسيح. المهم انا حطيت نص كيلو دقيق، حطيت ذرة ملح، حطيت خميرة، ما خدتش بالي، نسيت حطيت سكر ولا لا، اعتقد حطيت رشة سكر بسيطة. بعد كده بدأت بقى ازود ميه وبدأت اعجن. انا عايزة عجينة ما تكونش متماسكة وما تكونش سائلة قوي، يعني فاهمين، يبقى فيها سن التلزيق. نزلت بعد ما عجنتها حلو قوي، بعد كده نزلت بمعلقه الزيت اللي انتوا شفتوها دي. معلقه الزيت هتقطع العجينه. ودايما بقول لكم الناس اللي ملهاش في العجن او يعني العجين المخبوزات عامه ما تقلقوش، تيجي تحط سمنه تحط زيت على العجينه هيقطع منك، وده طبيعي جدا. بعد كده امسكيهم بقى روقيهم بقى. بصي افتكري دايما، اقول يا بنات الناس اللي لما تكوني عايزه تعجني حاجه افتكري اي حاجه انت متضايقه منها، هتلاقي طاقتك كلها والغل اللي جواكي طلع في حته العجينه، وهتاخدي انجح عجينه في الحياه بجد. عجنتها هنا حلو بضمير قوي. وعايزه اقول لكم ان انا فعلا انا بعمل العجينه دي بجد انا كنت متضايقه جدا، يعني افتكرت موقف كده ضايقني او حصل موقف ضايقني، فبجد بجد يعني اتعجنت حلو قوي. هنا بقى جبت بالهاند بلندر بتاعتي جبت طماطم. احط الطماطم الاول لان الكبه بتاعتي يعني عايزه تتصلح، فحطيت الطماطم الاول عشان تديني الماده السائله علشان ما احطش ميه. هنا بقى هوريكم انا هعمل ايه وهفاجئكم. اللي شايف اللي وصل معايا هنا لغايه هنا من الفيديو يقول لي انا بعمل ايه. حطيت بقى فصين توم، او فص توم تقريبا، لا فصين توم، وحطيت بصل، ونزلت بقى باللحمه المفرومه بتاعتي. اللحمه المفرومه دي انا حاطه لها شويه يعني اللي هو شويه دهنه، تمام. حطيت بقى بتاع ده فلفل اسمر، وحطيت رشه شطه ورشه بابريكا وملح بس، ولخبطت بقى وعجنت مع بعض. واحنا بنعمل ده جوزي كان بيعمل لنا بنات بقى حواوشي، واحنا بنعمل افتكرنا الفلفل، فقال لي ايه ده انت ما حطيتيش فلفل في الخلطه؟ ما هو الشيف بتاعنا بقى هو اللي بيقول اعملي وانا بنفذ. فقلت له لا نسيت، فدخلت بقى عملت فلفل. بصوا يعني جربوا، مش خسرين اي حاجه. جربوا خلطه الحواوشي دي يا بنات، والله العظيم كانت تحفه، كانت مظبوطه، كانت روعه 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 حرفيا بجد. كانت ريحتها وهو بيعجنها كده كانت قلب الدنيا. التوابل اللي بيحطها عباره عن ملح، فلفل، رشه شطه، رشه بابريكا خفيفه تديها لون محمر شويه مش اكتر من كده. هنا بقى حطيت العجينه في التلاجة تمسك نفسها، العجينه بتاعت الحواوشي. وحطيت العجين بقى اللي هو الدقيق حطيته يخمر. وبعد كده كل اللي طلع مني بقى مكان ما عملت القهوه ومكان ما عملت البصل والحاجات دي كلها قلت اغسله اول باول، خلينا خلاص بقى، لان طبعا مكان الحواوشي هيطلع صواني اكيد، لان احنا نعمل حواوشي اسكندراني فهيطلع صواني مكان الخبيث. فقلت اخلص المواعين اول باول. وبعدين تخلصي المواعين يا بنات اول باول ده بجد على ما بتخلصي غداكي بتلاقي اللي هو الاطباق او الحله او اللي انت عامله فيها. خلصت وخرجت صليت العصر، ورحت لقيت عندي بقى شويه غسيل هدوم بتوع ولادي، رحت قلت اطبقهم بالمره بما ان ده في التلاجة بيمسك نفسه وده بيخمر. وخلصت المواعين اللي في الحوض وخلصت الصلاة الحمد لله. قلت بقى احاول اخش الملم بقى الدنيا، مش هقول لكم بروق، لا يا دوبك كنت بلملم. طبقت الهدوم والحاجات اللي مش في مكانها عندها وكل الكلام ده، وعنت بقى الهدوم مكانها. عايزه اقول لكم ان انا لما بطبقش الهدوم بحس ان انا البيت مكركب فوق دماغي وما بينضفش.
اللي هو انت بتطبقي غسيل وبتلمي غسيل وبتنشري غسيل وبتعيني غسيل، فبجد دوامة كبيرة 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 قوي. هنا خلاص كنت خلصت. انا بغير ليه، كنت لابسه اسدال الصلاه بتاعي، وبعد كده دخلت بقى اخلص اللي ورايا. تمام. جبت بقى يعني رشه زيت على ايديا كده، ولميت بقى العجينه عشان ما تلزقش. بس بعد كده بنات لما تلموها علشان تعرفوا تظبطوا العجينه، ما تحطيش زيت تاني على اللي هو على البتاع اسمها المطبخ، لان العجينه لما هتحط لها زيت هتيجي تلميها على بعضها مش هتقفل. هتشوفوا معايا دلوقتي كده انا برمتها كده، وبدات اقطعها كور وقسمتها على 4. عايزه تقسميها على 5 زي ما تحبي، عايزه تقسميها اقل او اكتر انت حره، على حسب رغيف الحواوشي انت عايزاه يبقى ازاي. احنا عملناها على 4 رغيف والحمد لله كفونا. يعني عايزه اقول لكم كنا بناكل شبعنا وبناكل تفاصيل بصراحه من حلاوه الحواوشي. بصوا الغلطه، حبه الزيت اللي انا حطيتهم دول ما كانش لهم اي 30 عازه، لان خلولي العجينه مش عارفه المها علشان اقفل على الحواوشي. بعد ما تلميها والعجين يمسك في بعضه، ابداي احط زيت وفردي عليه. فريده اللي هو زيت فاهمين؟ الحواوشي بيبقى عاوز زيت يا بنات، فتفردي عليه او جوه الصينيه. بصوا كده، بصوا جيت المها وانا مش واخده بالي، افتكرت ان الزيت هيخليها تقطع مني، حطيتها وسبتها على جنب. وهتشوفوا دلوقتي بصوا كده سطح العجينه من فوق قطع مني ازاي. طبعا مش راضي يقفل على نفسه. بعد كده جبت العجينه اللي بعدها واعملها زي ساندوتش كده، هتنيها بالنص. ركزوا معايا وتشوفوا انا عملت ايه دلوقتي. فردت العجين، عجين اللي هي الحواوشي يعني اللحمه فوق العجين. في الوقت ده انا مسخنه الفرن على اعلى درجه حراره يا بنات، مش هقول لكم مثلا على كذا، لا اعلى درجه حراره. وكل فرن بيختلف عن التاني، في فرن بيبقى حامي جدا، في فرن بيبقى هادي، في فرن يبقى مكتوب على درجه الحراره بتاعته 180 وهو اصلا ما بيعملش حاجه، فلازم تعمليها على درجه حراره زي الفرن بتاعي كده. بعد كده انا قفلت الحواوشي يا بنات، بجيب العجينه من تحت ابرمها على فوق علشان اقفلها معايا. بدات ان انا اشيلها احطها في الصواني. بسيب العجين اللي ببططه وبفرده بسيبه يرتاح شويه. اي عجين يا بنات لو سبتيه 10 دقايق يرتاح قبل ما يخش الفرن بيديكي نتيجه افضل بكتير جدا. يعني اي حد بيعمل معجنات فاهم اللي انا بقوله ده. بعد كده قلبتها، خليت التانية اللي انا كنت تانية تحت يا بنات عشان لما يخش الفرن ما يفكش مني والعيش يسيب بعضه. فاهميني؟ العجينه الدي نفسها اللي هو ده يسيب بعضه. هنا جبت اهوت الصينيه دهنتها زيت. انا ما بغرقش الحواوشي زيت قوي، اللي هو اجي اكله يبقى مزحلق كده اللي هو مليان زيت. بصوا كده العجينه بتقطع مني ازاي، علشان طبعا انا بليتها زيت من الاول وده مش صح. لما بعمل اي حاجه دايما في كل فيديو بقول لكم اي حاجه بعملها وبتيجي قدامي حاجه غلط انا بعملها لازم اقول لكم عنها علشان ما تقعوش فيها. فاهميني ازاي؟ دي كانت اخر واحده معايا، حبيت اوريكم انا بقفلها ازاي واوضح لكم الفكره اوضح، او يعني اوريها لكم من تحت يا بنات على فوق. بتقفلي العجين على بعضه، وهي العجينه كانت ما شاء الله يعني بجد كانت مخدومه وكانت روعه روعه روعه. بصوا هنا كده بقفلها على بعضها عشان اللحمه من جوه ما تطلعش بره. كده اتظبطت معايا وكده كان رغيف زي الفل. حلاوه العجينه ونجاحها في انك لما تدخليها الفرن بتديكي نتيجة هايلة. بانها ازاي بقى بتنفخ في الفرن يا بنات. معنى ان هي تنفخ وتقب في الفرن معنى كده ان العجينة نفسها معجونة حلو ومخدومة حلو جدا. هنا كانوا طلعوا لي ال4 حواشيات دول، كانوا تمام زي الفل. يعني كانوا بصراحة كانوا حجمهم حلو وكفونا وكانوا زي الفل زي ما قلت لكم. كده انا ريحت العجينة ودخلتها على فرن درجة حرارة اعلى درجة حرارة عندي في الفرن، لان مش هتاخد السوا اللي انتم متخيلينه، اللي هي مش بنطبخ احنا فاهمين. شايفين ما شاء الله العجين قبب ازاي لفوق ازاي، بصوا نفخت ازاي، والتانية كانت لسه بتنفخ. بصوا حبيت اوريكم ان هي مليانه هوا، كنت عايزه اوريكم. بصوا الفكره. المهم طلعت ما شاء الله تبارك الله يا بنات بجد حلوة قوي. بتحطوا على الشبكة ما بتحطوش تحت، لان تحت دوت للفطير المشلتت يا بنات، عشان الفطير احنا مش عايزينه ياخد وقت، انما ده جوه لحمة عايزينه على الاقل ياخد وقت ربع ساعة جوه الفرن علشان يستوي تلت ساعة. فاهميني؟ يستوي براحته. بعد ما طلعته بتغطيه بكيس بلاستيك او بفوطة زي ما انا ما عملت كده علشان خاطر يطرى.
ما يبقاش ناشف، لو سبتيه في الهوا هينشف طبيعي، ده عجين فهينشف. فبصوا انا بقيت احطهم على بعض، اللي تطلع احطها على التانية في الصينيه المدوره دي. انا ليه نقلت دي في دي؟ لان الصينيه التانية كانت لازقه، كانت لسه سخنه، فسبت كله على بعضه لما يبرد، وبقيت اللي يطلع احطه فوق بعضه. بصوا كل دور كان بيبقى في الفرن، كنت بحب ان انا اوريه لكم عشان اوريكم قد ايه العجينه حلوه قوي قوي قوي، وكان طعمها اللهم بارك. يعني كان احلى حواوشي اكلته بصراحه. انا بحب الحواوشي اللي جوزي بيعمله في المحل عنده اللي هو بالعيش، ولكن بجد بالعجين مش هتخسروا ابدا ولا هتندموا لما تعملوه. جوزي بقى عمل لنا سلطه بلدي شايفين، وعمل سلطه. انا ما اعرفش اكل السلطه البلدي دي بالبصل لان انا ما بعرفش اكل البصل، فجوزي عمل لي سلطه ليا لوحدي، وعمل له هو سلطه كامله متكامله بيحبها. كانت اكله بقى ما اقولكوش بصراحه، يعني انا وانا بتفرج معاكم دلوقتي جعت. كانت طعمها حلو قوي. جربوا يا بنات طريقه الحواوشي دي مش هتندموا عليها ابدا. بصوا كان العيش عامل ازاي، بصوا شايفين، ركزوا كده، كان سخن نار، وولادي واقفين على الارض عمالين يوقفوا لي عايزين يدوقوا، وانا عايزه اقطعه اوريه لكم ومش عارفه من كتر ما هم واقفين يعيطوا. كان الرغيف مليان لحمه، كان حلو قوي. عارفين حروف العيش دي بقى انا بموت فيها والله العظيم بجد، يعني ولادي قطعوا يرموها، انا بعشق الحروف بتاعت العجين دي، والحروف بتاعت صينيه الجلاش وصينيه الكنافه والحاجات دي. انا بحب الحروف قوي، بحسها مستويه كده واخده حقها وطعمها حلو. بعد ما اكلنا بقى بقول لكم كان الجو يا ولاد، انا كنت بسيح قسما بالله، والفرن شغال كمان، كنت هولع ما كنتش طايقه اولادي ولا جوزي حد يكلمني. هنا عملت عصير فراوله، حطيت شويه لبن، حطيت كيس الفراوله، حطيت كيس فانيليا، نزلت بمعلقتين 3 سكر، انا ما بحطش اكتر من كده يا بنات. نزلت بقى كملت بميه، وعملت عصير جوافه مرطب على قلبنا بجد، يعني كنا بنموت. فبقول لكم بجد من كتر الجو كان حر يا بنات، انا ما كنتش طايقه حد يكلمني. جوزي يقول لي ايه هو احنا اللي محررينك، احنا مالنا. بس بجد كان غصب عني. الحر بيعصبني وبيخلي طاقتي ومبقاش طايقه نفسي. كنا خلاص هنا بقى، خلاص هديت والشمس خلاص بتهدى وتمام عشان اقدر اقف في البلكونه. كان وقتها بقى الجو رطب كده وبقى هوا. كان عندي طبعا غسيل، انتوا شفتوا طبقت غسيل ورحت نشرت غسيل، وفي الوقت اللي انا بنشر فيه ده انا بلم هدوم وسخه كمان. يعني انتوا متخيلين؟ ربنا يعيننا ويقوينا يا رب ونخدم عيالنا. ما تنسوش يا بنات اللايك، ما تنسوش الشير، وتشتركوا في القناه، وتكتبوا لي دعوه حلوه كده من قلبكم، علشان يا بنات اللايك اللي انتوا بتحطوه ده بيرفع لي الفيديو، بيخليه يتشاف.